السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم شال مستطيل حريمي زي ما احنا شايفين. كنت شرحت معاكم نفس الغرزة دي بس على شال مثلث، وحبيبتي طبعا اللي طلبت مني شافت الشال المثلث وقالت لي إنه عاجبها جدا، بس هي حابة تعمل منه شال مستطيل. عيوني طبعا ليكي وليكم كلكم، انتوا عارفين ان طلباتكم على راسي. الشال المستطيل انا جبتهولك وكمان بالباترون عشان كمان يكون اوضح وشكله بسيط وسهل عليكي وعلى كل طبعا حبيباتي اللي بيتابعوا معايا في القناة. طبعا الباترون بتاعنا زي ما احنا شايفين. اول حاجة بالنسبة للشال ان عدد سلاسل البداية هيكون عدد يقبل القسمة على 4 او من مضاعفات الرقم 4، وبزود عليه سلسلة. بدأ عندي هنا او الباترون عندي هنا بيبدأ ب25 سلسلة. انت طبعا هتشتغلي بالعدد اللي انت عايزاه، بس المهم ان يكون عدد يقبل القسمة على 4 او مضاعفات الرقم 4، وفي النهاية بتزودي سلسلة. وهنزود كمان سلسلة عشان ارتفاع غرزة الحشو، يعني ممكن تزودي سلسلتين بما فيهم طبعا ارتفاع غرزة الحشو. يعني هنقول عدد يقبل القسمة على 4 وتزودي سلسلتين، اللي هي واحدة منهم بنشتغل فيها الأولى، والسلسلة التانية بتكون ارتفاع غرزة الحشو اللي هنشغلها. طيب تعالوا نبدأ نقول بسم الله ونشرح مع بعض الباترون، وطبعا هنشتغل على طول. اول حاجة طبعا اتفقت معاكم ان احنا هنبدأ ب25 سلسلة، ده الباترون اللي انا هشتغل عليه، لكن انتوا طبعا تقدروا تعملوا الرقم اللي انتوا حابين. وسلسلة هنا اللي هي ارتفاع غرزة الحشو يعني 26 سلسلة. بعد كده بعد ما ارتفع السلسلة دي راح طبعا ساب سلسلة الارتفاع وراح لأول سلسلة بتقابله واشتغل غرزة حشو. بعديها سلسلة مسافة، وهيسيب من تحت 1 2 3، وفي رقم 4 هيروح يشتغل هيشتغل 1 2 3 4 5 عمود بلفة ما بين كل ب2 لفة، سوري 5 عمود ب2 لفة، لأن عندي هنا 2 لفة زي ما انتوا شايفين اهو. عندي هنا شرطتين على كل عمود، 5 عمود ب2 لفة، ما بين كل عمود ب2 لفة والتاني في عندي سلسلتين مسافة. لكن قبل المروحة دي بعتبرها غرزة مروحة أو غرزة صدفة. قبل ال5 عمود دول بيكون في سلسلة، وبعديهم بيكون في سلسلة. بعد كده بسيب من تحت 1 2 3، وفي رقم 4 بشتغل غرزة حشو، وارجع تاني بكرر سلسلة و5 عمود ب2 لفة، ما بين كل واحد فيهم سلسلتين وسلسلة مسافة بعديهم، واسيب من تحت 3 واروح في رقم 4 اعمل حشو، وهكذا لغاية طبعا ما بوصل للنهاية. بخلص الصدفة او المروحة دي، بعد كده باخد سلسلة واسيب 1 2 3، وفي رقم 4 بعمل حشو. تعالوا نعمل بقى اول راوند، وبعد كده نشرح الراوند رقم 2. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. هسيب مسافة من الخيط زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هلف الخيط حلقة على الهواء بالطريقة دي، بجيب الخيط على بعضه بالشكل ده، بحط ايدي على الخيط بالإبرة بتاعتي، بدخل في الحلقة، هلف الخيط على الإبرة وبخرج، بشد الخيط بطرف الإبرة بتاعتي وبخرج من الحلقة اللي احنا عملناها. طرف الخيط القصير اللي تحت دوت هشده، هقفل عقدة البداية. بعد كده عشان تعملي سلسلة بيكون معاكي على الإبرة حلقة، تلف الخيط على الإبرة وتخرجي من الحلقة كده سلسلة 2 3 4. برجع تاني أكرر 1 2 3 4. أنا كده معايا 8، هفضل أكرر 4 4 4 4 لغاية ما أوصل لعدد يبقى الاسم على 4 وهو رقم 24. احنا كده معانا 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. واتفقنا بنزود سلسلة على العدد يبقى 25، وسلسلة كمان ارتفاع غرزة الحشو يبقى 26. بس طبعا انا بقول بنزود واحدة بس لان السلسلة دي اللي هي رقم 26 ده الارتفاع الخاص بغرزة الحشو. هسيب بقى اللي هي السلسلة الاخيرة اللي هي رقم 26 واروح اشتغل في اول سلسلة عندي هنا بعد دي، يعني بسيب واحدة وبروح في رقم 2، بدخل في الضلع الخلفي من السلاسل، لان انا في السلاسل ما عنديش مكان ادخل فيه في حرف في كامل، عندي ضلع امامي وضلع خلفي. بنشتغل طبعا في الضلع الخلفي، بدخل بلف الخيط وبخرج، بيكون معايا حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم بالشكل ده، بكون عملت غرزة حشو. بسيب من تحت كام 1 2 3، وفي رقم 4 هحط ايدي عليها اهي،
هروح اشتغل كام بقى؟ بس قبل ما اروح اشتغل فيها هاخد سلسلة مسافة. طبعا قبل المروحة باخد سلسلة مسافة، وبعد ما بخلص خامس عمود ب2 لفة باخد سلسلة مسافة. دلوقتي هشتغل عمود ب2 لفة، بيكون معايا حلقة بلف الخيط مرة 2، بقى معايا لفتين، بالاضافة طبعا للحلقة الاساسية على الابرة يبقى معايا 3 حلقات. هسيب من تحت زي ما اتفقنا، انا اشتغلت في دي اهي باينة، هسيب 1 2 3، وفي رقم 4 هدخل هلف الخيط واخرج. بقى معاكي كام حلقة؟ معايا الاساسية واللفتين اللي لفيناهم واللفة اللي احنا دخلنا لفينا وخرجنا بيه، يبقى 4 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى معاكي كام؟ 1 2 3. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى 2، هلف الخيط واخرج منهم. بعد كل عمود ب2 لفة باخد كام سلسلة مسافة؟ سلسلتين، يبقى 1 2، وتاني هلف مرتين 1 2، وادخل فين؟ في نفس الفراغ، ما بروحش فراغ تاني. الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. بعد العمود سلسلتين 1 2، نلف الخيط على الابره مرتين وفي نفس الفراغ تاني. ده تالت عمود اهو هنشتغله. الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. 3 مرات بلف الخيط وبخرج من حلقتين. بعد كل عمود اتفقنا سلسلتين 1 2، اللي جاي رقم 4 في نفس الفراغ. بعد ما لفيت لفتين على الابره الف الخيط واخرج، بلف الخيط واخرج من حلقتين، ادي مره، بلف الخيط واخرج من حلقتين كده 2، الف الخيط واخرج من حلقتين كده 3. سلسلتين تاني، بلف 1 2 وادخل في نفس الفراغ اهو، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. كده انا عملت كام عمود؟ نعد مع بعض كده 1 2 3 4 5. طيب بعد الخامس باخد كام سلسلة؟ سلسلة ولا 2؟ سلسلة واحدة بس. السلسلتين دول بين الخمسة اللي داخل الخمسة، يعني ده ادي مرة 2 3 4، لكن قبل الخمسة في سلسلة، بعد الخمسة في سلسلة واحدة بس. بسيب من تحت ايه بقى؟ بصوا انا اشتغلت هنا، هعد 1 2 3، وفي رقم 4 هدخل وهعمل غرزة حشو اهي كده. انا كونت المروحة بتاعتي الاولى. بعديها هاخد مسافة سلسلة عشان اروح اعمل المروحة التانية. بلف الخيط على الابرة كام مرة؟ 1 2، واسيب بقى من تحت 1 2 3، وفي رقم 4 بدخل واشتغل المروحة بتاعتي زي ما اشتغلت دي بالظبط. هكمل لغاية نهاية الراوند وارجع لكم. رجعت لكم تاني. بكده بكون خلصت اخر مروحة عندي اهي بالشكل ده. بعد اخر عمود ب2 لفة باخد سلسلة مسافة وبعد من تحت 1 2 3 اهي. بصوا 1 2 3، وفي رقم 4 اخر واحدة اهي هدخل وهعمل غرزة حشو بالشكل ده. بكده بكون طبعا ختمت السطر الاول بتاعي، وانتوا طبعا هتشتغلوا المقاس اللي انتوا حابينه، العرض والمقاس اللي انتوا حابينه بنفس الطريقة. نشوف بقى بقية الباترون بتاعنا. بقية الباترون بيقول ان احنا نرتفع. انا طبعا عايزة اقول لكم ان النقط دي انا ممكن اكون بس ما قلتش في البداية شرح النقط دي، هقولها لكم حالا. اسفة طبعا رجعت لكم تاني، بس كنت بجيب ورقة عشان نشرح الباترون. طيب بصوا الباترون عبارة عن عبارة عن النقط اللي احنا شايفينها دي نقط سودا. طبعا هي المفروض تكون ان هي نقط مش مظللة، لان انتوا ممكن تفتكروا ان النقطة المظللة دايما هي غرزة المنزلقة. لا، هي النقطة المظللة هنا هي مش مقصود ان هي نقطة مظللة، بس هي علامة السلسلة. السلسلة عندي بتكون العلامة بتاعتها او الرمز بتاعها في الباترون بيكون دايرة بالشكل ده مش مظللة، او الشكل البيضاوي بالطريقة دي بتكون غرزة سلسلة. المنزلقة بقى اللي انا بقول لكم عليها اهي بيكون رمزها دايرة بس مظللة، او الشكل البيضاوي بس مظلل من جوه مظلل، دي منزلقة سليب ستيتش. بس هنا طبعا هو ما يقصدش طبعا ان النقطة دي اللي هي غرزة المنزلقة. النقطة دي هنا بتعبر عن السلسلة. ناخد بالنا دايما ان بعض الباترونات هتجيلنا بالشكل ده مش متوضحة،
فيعني تلقائي بديهي لازم نفهم ان هي ايه بيقصد ان هو بيعمل سلسلة. عشان ما تفتكريش اصل انت يعني لو خدتيها بديهيا ان دي لو انا قلت مثلا ان غرزة المنزلقة دايما هي اللي بتيجي مظللة، طيب انا هشتغل ازاي بعد العمود باتنين لفة دوت منزلقة منزلقة ازاي؟ يعني مش هتيجي. فبديهي لازم نفهم ان هي ايه غرزة السلسلة. يبقى انا عندي هنا النقط السوداء دي كلها عبارة عن ايه؟ هي غرزة السلسلة. تاني حاجة بيديني شرطة كده. الشرطة دي عبارة عن ايه في الباترون؟ الشرطة دي او حرف الاكس اللي هي علامة الفي، او علامة الزائد، دي سنجل ستيتش اللي هي غرزة الحشو اهي، اللي هي بتكون سنجل كروشيه غرزة الحشو. ودي غرزة الحشو طبعا اللي هي البسيطة، لان غرزة الحشو ليها اشكال كتير جدا، شرحت منها معاكم 4 اشكال، باقي في شكل كمان جديد ان شاء الله هشرحه معاكم قريب، اللي هي غرزة الحشو الممتدة. انا شرحت معاكم غرزة الحشو المبرومة وغرزة الحشو العكسية والعادية اللي بشكل حرف الفي او الاكس. وغرف احنا اتفقنا ايه بشكل حرف الفي او الاكس والمبرومة والعكسية، وان شاء الله هشرح معاكم الشكل الجديد اللي هي الممتدة. بعد كده هيقابلني ايه؟ غرزة الحشو. اتفقنا ان الشرطة دي الصغنطوطة دي هي غرزة الحشو، بعديها طبعا سلسلة، بعد كده غرزة عمود باتنين لفة، بيكون ده رمز العمود شرطة نازل منها واحد. اللفات، عدد اللفات اللي في العمود هي اللي بتحدد لي عدد العمود ده عبارة عن ايه، سواء عمود بلفة، لو بلفة هيكون شرطة واحدة، باتنين لفة هيكون شرطتين مايلين، بتلاتة لفة هيكون 3 شرطات او 4 شرطات او 5 شرطات، حسب بقى ايه العمود بعدد اللفات اللي هو طالبه مني. يبقى ده عمود باتنين لفة. كده السطر الاول خلاص. السطر التاني هنبص نلاقي ارتفع ايه؟ 1 2 3 4 5 سلسلة. بعديها هيروح للفراغ الاول، شايفين ده مش الفراغ اللي فيه السلسلة اللي تحت، لا الفراغ الاول في الصدفة بتاعتي. انا عندي هنا 1 2 3 4 فراغات في الصدفة، بالخمس عمود بلفة بيكونوا لي 4 فراغات في الداخل. فاول فراغ هشتغل ايه؟ عمود بلفة واحدة، ده كده عمود باتنين لفة، وده عمود بواحد لفة واحدة. بس دي بالنسبة طبعا للرموز الخاصة بالباترون دوت، مفيش اي رموز تانية مطلوبة مني هنا طبعا. يبقى كده دي ايه رموز خلاص شرحناها، واسفة طبعا مش شرحتهاش في البداية. بيقول لي هنا ايه؟ بيقول لي ان هو يرتفع 5 سلسلة ويروح يشتغل في اول فراغ عمود بلفة، بعد كده 3 سلسلة، وفي العمود اللي في المنتصف رقم 3 تحت ده هيشتغل حشو، بعديه 3 سلسلة، وبعديهم عمود بلفة في الفراغ الاخير. يعني في الفراغ الاول بيشتغل عمود بلفة، بعديه 3 سلسلة، في العمود اللي في المنتصف حشو، 3 سلسلة، عمود بلفة في الفراغ الأخير، يرجع ياخد سلسلتين، بعديهم يروح للفراغ اللي هو الأول عمود بلفة 3 سلسلة حشو في العمود الثالث، 3 سلسلة عمود بلفة في الفراغ الأخير، وهكذا بيكرر سلسلتين عمود بلفة في الفراغ الأول، بعديهم 3 سلاسل وحشو في العمود الثالث، 3 سلاسل وعمود في الفراغ الثالث اللي هو سوري الخامس أو رابع اللي هو قبل العمود الخامس تحت، بعد كده سلسلة واحدة ويروح يعمل عمود بلفة فوق الحشو اللي تحت. تعالوا بقى نعملها عملي. هيرتفع كام سلسلة؟ قلنا هيرتفع 1 2 3 4 5، يبقى 1 من نفس المكان اللي انا فيه، 1 2 3 4 5. هلف الشغل بتاعي الناحية التانية كده، مكان السلسلة دوت مش هشتغل فيه. شايفين عندي كام فراغ في المروحة؟ 1 2 3 4. هروح لأول واحد فيهم ده هشتغل غرزة عمود بلفة. طب غرزة العمود بلفة بلف الخيط على الإبرة كم مرة؟ بيكون معايا حلقة، بلف الخيط على الإبرة مرة واحدة بس. هدخل هنا في السلاسل دي اشتغل عمود، ألف الخيط وأخرج. بقى معايا كده كام لفة أو كام حلقة على الإبرة؟ 1 2 3، الحلقة الأساسية واللفة اللي لفيناها واللفة اللي لفيناها وخرجنا بيها من تحت الشغل. ألف الخيط وأخرج من حلقتين، بقى 2، ألف الخيط وأخرج من حلقتين بالشكل ده. بعد كده بيقول لي اعمل ايه؟ 3 سلسلة، 1 2 3، وهروح فين؟ ده كده اول عمود، ده تاني عمود، تالت عمود اهو، في حرف الفي بتاعه هدخل واعمل غرزة حشو.
بعد كده ايه 3 سلسلة كمان، 1 2 3. وهروح فين؟ شايفين الفراغ الاخير ده، بعديه فراغ السلسلة مش هشتغل فيه، الفراغ الاخير من المروحة بروح اشتغل فيه على غرزة عمود بلف. بعد كده هاخد ايه، شايفين المسافة دي اللي هي مقفولة دي كده، هاخد سلسلتين 1 2 واروح اشتغل فين؟ هلف الخيط على الابرة مرة، هسيب طبعا المسافة دي واروح اشتغل فين؟ في اول فراغ في المروحة اللي بعدها غرزة عمود بلفة. بعد العمود بشتغل كام سلسلة بقى؟ 3 سلسلة، 1 2 3. وهروح فين؟ في العمود التالت ده، طبعا اول عمود، ده تاني عمود، ده تالت عمود، بدخل في حرف الفي بتاعه والف الخيط واخرج واعمل غرزة حشو. بعديهم 3 سلسلة، 1 2 3. وفي الفراغ الاخير اهو، مش الفراغ بتاع السلسلة، الفراغ بتاع المروحة اللي هي طبعا الرابعة، بعمل عمود بلف في المكان اللي ما بين المروحتين، باخد فيه سلسلتين سوري، ادي 1 2 اهو، بيكون فوق الفراغ ده. وبروح فين؟ بروح اعمل عمود بلفة فوق الفراغ الاول، مش الفراغ دوت، الفراغ اللي ما بين السلاسل والعمود الاول، لا ما بشتغلش فيه، بشتغل في الفراغ اللي هو في وسط ايه اول عمودين، اعمل عمود بلفة 3 سلاسل، 1 2 3. بروح لتالت عمود كده، 1 2، وده تالت عمود اهو، بدخل وبشغل غرزة حشو 1 2 3. بروح لاخر فراغ هنا، مش الفراغ دوت، اتفقنا الفراغ اللي تحت منه سلاسل مش هو اللي بشتغل فيه، بشتغل في الفراغ الرابع من المروحة، عمود بلفة سلسلة واحدة بس اللي هو قال عليها في الباترون، واروح اشتغل عمود بلفة فوق غرزة الحشو اللي تحت اللي هي دي، بس ايه ادخل فيها حرف الفي بتاعها كله اهو، واشغل عمود بلفة بالشكل ده. خلاص انا كده ببقى بأسست خلاص الراوند الجديد اللي هبدأ اعمل فيه المراوح الجديدة بتاعتي. شايفين؟ حتى لكم بس الخلفية لون مختلف اهي. بعد كده الراوند اللي بعده بيكون ايه اهو، بدايته هنا 1 2 3، 1 2 3 4 5 6 سلسلة، وفي نفس الفراغ هشتغل ايه 1 2 3 4 5 6 صح، هشتغل عمود بلفتين سلسلتين عمود بلفتين، واروح اخد سلسلة بعديهم واشغل حشو تحت هنا اهو في المنتصف، في المنتصف اللي هي فوق الحشو اللي تحت، بشغل حشو تاني فوقيها واخد سلسلة، واروح للفراغ اللي في النص ده اللي عند السلسلتين واشتغل المروحة الجديدة، بعديها سلسلة حشو سلسلة، وهكذا. طبعا بروح اعمل المروحة اللي بعديها، وفي الفراغ هنا بعمل بعديها سلسلة حشو سلسلة، في النهاية خالص بشغل في اخر سلسلة عندي موجودة هنا، طبعا في سلسلة رقم 4 1 2 3 4 بشغل عمود بلفتين سلسلتين عمود بلفتين سلسلتين عمود بلفتين، يعني 3 أعمدة بلفتين وما بينهم سلسلتين مسافة. يلا بقى نكمل. كام سلسلة ارتفاع؟ 6 سلسلة ارتفاع، 1 2 3 4 5 6. لفي شغلك الناحية التانية كده، في نفس الفراغ اللي انا طبعا ارتفعت منه هشتغل كمان ايه، هشتغل كمان 2 عمود بلفتين، ادي 1 بلف الخيط مرتين وبدخل في الفراغ اللي هشتغل فيه، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، سلسلتين مسافة، وكمان عمود بلفتين تاني. بعد ما خلصت العمود التاني باخد سلسلة واحدة مسافة واروح فين؟ شايفين هيقابلني ايه؟ هيقابلني من تحت مكان العمود ده، مش هشتغل فيه 3 سلاسل، مش هشتغل فيهم، فوق الحشو اللي تحت دي هشتغل كمان حشو اهو. بعد الحشو دي كمان هشتغل سلسلة
والف الخيط مرتين واروح اشتغل فين؟ شايفين الفراغ اللي هو طبعا التقاطع اللي ما بين كل مروحة والمروحة التانية تحت، وفوقيه سلسلتين هشتغل فوقه المروحة الجديدة. ادي 1 2 لفة واشتغل، ده اول عمود ب2 لفة، ادي 1 2 3، بعديه سلسلتين 1 2 1 2 لفة على الابرة، وتاني عمود 1 2 3 سلسلتين ولفتين، وادخل في تالت عمود اهو، سلسلتين، رابع عمود سلسلتين، خامس عمود 1 2 3. بعد خامس عمود بعمل ايه؟ باخد سلسلة واحدة بس مسافة، وهروح فين؟ هروح للحشو اللي تحت دي، شايفين اهو الحشو دي اللي في منتصف العمود التالت من تحت، هشغل حشو زيها. تاني برجع اكرر سلسلة واحدة مسافة، وهلف الخيط على الابرة مرتين، واروح للفراغ اللي فوق السلسلتين دوت اهو، اللي فوق التقاطع اللي تحت السلسلتين دول، وبشتغل المروحة التانية بتاعتي. هروح بقى اشتغل لغاية ما اوصل للنهاية، هرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت خلاص المروحة التانية. في اخر الباترون طبعا انا اخر الراوند باخد سلسلة مسافة الاول، وبعد كده لفتين على الابرة، وشايفين اخر فراغ ده في سلسلة 1 2 3 رقم 4 اهي، بس ادخلها عدل وهشتغل فيها ايه؟ ادي عمود ب2 لفة، سلسلتين، تاني عمود ب2 لفة، سلسلتين، تالت عمود ب2 لفة بالشكل ده اهو. شايفين الشكل بتاعي بيكون كده. طبعا في نهاية الشغل انتوا ممكن تعملوا اطار بشكل مختلف، او تركبوا فيه شراشيب زي ما انتوا حابين. وان شاء الله في الفترة اللي جاية هشرح معاكم اكتر من اطار للشيلان. نشوف الباترون. السطر اللي بعده احنا خلصنا دوت اهو، السطر اللي بعده برتفع سلسلة واحدة بس اهي، بعديها فوق اول عمود بشغل غرزة حشو، بعد كده بشغل 3 سلسلة واشغل عمود بلفة فوق الفراغ الاخير اهو، الفراغ التاني 2 سلسلة، عمود على الفراغ الاول، 3 سلسلة حشو فوق العمود التالت، 3 سلسلة، عمود فوق الفراغ الرابع صح يعني. بكرر، شايفين السطر دوت بكرره، بس المكان هنا لو ناخد بالنا انا الارتفاع بتاعي هيجي منين؟ الارتفاع بتاعي هيجي فوق عمود، فبالتالي انا مش هرتفع بقى ارتفاع عمود، فانا هرتفع ارتفاع غرزة حشو، لان المكان ده المفروض تلقائي هشتغل فيه ايه؟ غرزة حشو. وهكمل بقى بالشكل الطبيعي بتاعي. فوق المكان بتاع التقاطع دوت بيكون سلسلتين، ارجع اعمل عمود في اول فراغ، 3 سلسلة حشو في العمود الثالث، 3 سلسلة عمود في الفراغ الرابع، سلسلتين، وهكذا. وفي النهاية خالص بقفل بغرزة حشو. والراوند اللي بعده هيكون سلسلة حشو، وبكمل بقى زي اول راوند، بكرر اول راوند تاني، يعني الراوند ده بكرر اول راوند. اوكي، تعالوا بقى نكمل الراوند اللي معانا دوت، لان ده اخر راوند ايه لينا هنشرحه دلوقتي مع بعض. وطبعا بعد كده هتكرروا الباترون بالشكل اللي احنا شرحناه. هرتفع سلسلة، الف الشغل بتاعي الناحية التانية، في الفراغ بتاع الغرزة بتاعتي هشغل غرزة حشو. بعد غرزة الحشو بنشتغل ايه؟ 3 سلسلة، 1 2 3، وهروح فين؟ ده الفراغ رقم 2 بتاعي اهو، هشتغل فيه عمود بلفة. يعني انا اشتغلت فوق العمود الاولاني ده حشو، هسيب الفراغ اللي بعده واروح للفراغ الاخير ده اشتغل غرزة عمود بلفة. بعد العمود بلفة احنا هنا عندنا التقاطع، شايفين اللي هو المسافة اللي ما بين المروحة دي والمروحة دي، فوقيهم دايما بنشتغل سلسلتين، 1 2.
تاني بروح لفين بقى؟ هلف الخيط مرة واحدة على الابرة لاني بشتغل في سطر بغرزة عمود بلفة. هروح للفراغ الاول، ده الفراغ الاول مش ده، لان الملاصق للسلاسل ده المكان اللي عنده سلسلة اللي احنا بناخدها مسافة، يبقى مش ده الفراغ اللي بشتغل فيه. الفراغ الاول عندي اهو، شايفين المروحة عندي بداية العمود الخامس اهو، الخمس اعمدة سوري اهي، 1 2 3 4 5. يبقى لا الفراغ ده بشتغل فيه ولا الفراغ ده بشتغل فيه. الفراغات اللي بشتغل فيها فين؟ هما الاربعة اللي جوه، 1 2 3 4. ده اول واحد اهو هدخل فيه، بشتغل عمود، بعد كده 3 سلسلة، 1 2 3. اعد بقى، ادي اول عمود، 2 تالت عمود اهو، بدخل وبشغل غرزة حشو. تاني 3 سلسلة، 1 2 3، واروح اشتغل في الفراغ الرابع اهو، اللي هو قبل الفراغ الرابع اللي بيكون قبل العمود الخامس. اشتغل غرزة عمود بلفة، بلف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين، يعني مرتين بس بلف الخيط واخرج من حلقتين. فوق التقاطع بيكون سلسلتين. بروح اشتغل عمود بلفة فين؟ في الفراغ الاول، اتفقنا ده ما بشتغلش فيه، ده مش المكان بتاعي. الفراغ الاول، الفراغ الاول بيكون بعد العمود الاول. عمود سوري، البقرة بس اتشدت مني تحت. بلف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. 3 سلاسل، 1 2 3، وبعد بقى من تحت 1 2، في تالت واحد فوقيه بدخل وبشغل غرزة حشو. تاني 3 سلاسل، 1 2 3. الفراغ الرابع فين؟ اهو، اللي قبل العمود الخامس تحت، ادي 1 2 3 4، ده الخامس، يبقى اللي قبليه على طول الفراغ اللي قبليه بشتغل فيه عمود بلف. بعد كده ايه؟ احنا فوق تقاطع، يبقى سلسلتين، عمود بلفة، ده مش اول فراغ، ده اول فراغ. 1 2 3، واروح اشتغل فين بقى؟ هنا هشتغل فوق اخر 1 2 3 اهو، هشتغل غرزة حشو فوق العمود الاخير في رابع سلسلة بالشكل ده اهو. بدأت توضح معانا الشكل بتاعنا. الراوند اللي بعده بيكون ايه؟ سلسلة. كمل معاكم بس عشان ايه ما تتلخبطوش. فاول غرزة هنا فوق الحشو دي بشغل حشو زيها، واخد سلسلة مسافة، وهكرر بقى. فاكرين السطر اللي هو بتاع المروحة اللي تحت؟ بسيب طبعا المسافة دي، وبسيب العمود بلفة ده فوق السلسلتين اللي تحت، هو اللي بكون فيه الصدفة او المروحة الجديدة، ب5 عمود ب2 لفة وما بينهم سلسلتين. بلف الخيط على الابرة مرتين، بدخل في الفراغ بتاعي، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج، بيبقى معايا 1 2 3 4 من حلقتين، بيتبقى معاكي 3 حلقات، بلف الخيط واخرج منهم، بيتبقى 2، بلف الخيط وبخرج منهم. بعد كل عمود ب2 لفة بتاخدي مسافة سلسلتين، 1 2، تاني 1 2، الحلقة الأساسية لفتين يبقوا 3. هدخل ألف الخيط وأخرج، معايا 4 حلقات، بلف الخيط واخرج من 2، بلف الخيط واخرج من 2، بلف الخيط واخرج من 2. بعد كل عمود بلفتين سلسلتين مسافة، وهكذا. ده تالت عمود، سلسلتين، رابع عمود، سلسلتين، خامس عمود. بعد خامس عمود باخد سلسلة واحدة مسافة، واروح فين؟ واروح فوق الحشو اللي تحت اللي هي فوق تالت عمود، واعمل حشو زيها الشكل ده اهو. شايفين الشكل بتاعي هيبدأ يوضح اكتر برضك. بعد كده هعمل ايه؟ سلسلة مسافة، واروح لفوق السلسلتين اكون صدفة تانية، وبعديها سلسلة، وبقفل فوق الحشو بحشو، وهكذا طبعا لغاية نهاية الراوند. دي كانت فكرتي النهاردة، او طلبكم النهاردة معايا شال مستطيل بالغرزة اللي احنا شرحناها قبل كده، اللي هي طبعا بشكل غرزة المروحة او الصدفة الكبيرة، صدفات او مروحة، يعني غرزة مروحة اكثر من مروحة كبيرة. دي كانت فكرتي النهاردة، اتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم، ويكون الفيديو سهل وبسيط وشرحه واضح. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد. بينوي.